الخفافيش. طائر الخفاش هو حيوان من مجموعة الثدييات، ويعتبر النوع الوحيد منها القادر على الطيران. تعيش هذه الحيوانات في كل أنحاء العالم تقريبا، ما عدا قارة أنتاركتيكا المتجمدة ومناطق قليلة حول القطب الشمالي. تنشط الخفافيش بعد حلول الظلام، وهي تتميز بقدرتها على التعرف على الطرق وتحديد مواقع الأشياء في الليل بكفاءة ممتازة، وذلك اعتمادا على جهاز توجيه صوتي طبيعي مماثل لآلة السونار. ويتكاثر طائر الخفاش بالولادة، وهو النوع الوحيد من الثدييات الذي يتغذى على الدم، رغم أن أنواعا معدودة منه تأكل الدماء، بينما لدى معظم الأنواع الأخرى غذاء مختلفا. يوجد منها أكثر من 1200 نوع، وتنتشر العديد من هذه الأنواع بأعداد ضخمة جدا في مناطق معينة من العالم. تختلف أنواع الخفافيش طبقا لطريقة نوع غذائها الذي تتراوح بين أكل ثمار الفاكهة واصطياد الحشرات إلى التغذي على رحيق الأزهار ودم الحيوانات الأخرى. تتميز هذه الكائنات بقدرتها الفريدة على استكشاف بيئتها والتعرف عليها باستخدام الموجات الصوتية، حيث يقوم الخفاش بهذا عن طريق إصدار موجات صوتية نحو الأمام، ثم انتظارها حتى تلمس جسما آخر وترتد عائدة إليه. وبحسب الوقت الذي تأخذه الموجة لتعود إلى الخفاش، يستطيع تحديد مسافة الأشياء التي تطوف حوله وأحجامها. ويستطيع الخفاش التقاط الأمواج المرتدة بفضل آذانه الضخمة التي قد يتجاوز حجمها 5 أضعاف حجم رأسه بأكمله. تستطيع الخفافيش الصيادة استعمال قدرة التحديد الصوتي هذه بكفاءة بالغة لتتمكن من مطاردة الحشرات شديدة الصغر والإمساك بها في الهواء. لكن ليس جميع أنواع الخفافيش بحاجة لهذه الميزة، فخفافيش الفاكهة مثلا لا تطارد أي كائنات لأنها تتغذى على ثمار الأشجار، وبالتالي فإن نظام التحديد الصوتي لديها بدائي جدا. عظام السيقان الخلفية لدى الخفافيش خفيفة وضعيفة جدا، ولذا فهي غير قادرة على تحمل وزنها إذا ما وقفت منتصبة، ومن هنا يكمن السبب وراء التعلق المقلوب الذي تشتهر به هذه الحيوانات. تنام الخفافيش طوال النهار، حيث تتعلق بأغصان الأشجار أو سقوف الكهوف أو الأبنية البشرية، متكورة حول نفسها بضم أجنحتها حول جسدها، وهي تجتمع معا في مستعمرات عملاقة. تعتبر الخفافيش النوع الوحيد من مجموعة الثدييات القادر على الطيران، وعادة ما تبدأ الخفافيش بالطيران بأن تسمح لنفسها بالسقوط من على سطح مرتفع أو من على مكان تعلقها على شجرة أو في كهف، فالعديد من أنواعها في الحقيقة لا تستطيع أن تبدأ بالطيران من على سطح الأرض. يحتوي جناح الخفاش على نفس أنواع العظام الموجودة في كف الإنسان لو كان ذا 4 أصابع، فأجنحة الخفافيش هي في الحقيقة مجرد أيد تطورت أصابعها لتزداد طولا، وتتكون بينها أغشية جلدية طويلة تربطها بسيقانها وجسدها. ويمكن بسهولة ملاحظة مخالب اليد التي تبرز من على أطراف جناح الخفاش. يتفاوت عدد الأسنان في فم الخفاش من نوع لآخر، لكنه يتراوح بالإجمال من 24 إلى 38 سناً. وتتنوع أصناف غذاء هذه المجموعة من الحيوانات، فهي قد تأكل الحشرات كما في معظم الأنواع، أو قد تتغذى على الثمار كما في خفاش الفاكهة، أو قد تمتص دماء الحيوانات الأخرى من الثدييات الكبيرة.
ومن الممكن أن تصطاد وتفترس الحيوانات الصغيرة من الفئران والسحالي والأسماك والطيور. تعتمد معظم أنواع الخفافيش على الحشرات كصنفها الرئيسي من الغذاء، حيث تمثل الحشرات بما فيها الخنافس والصراصير والذباب والبعوض غذاء حوالي 70% من أنواع الخفافيش. وتتغذى بعض الخفافيش أيضاً على رحيق الأزهار مثل الطيور الطنانة، حيث إن لديه لساناً طويلاً معقوفاً تطور للوصول إلى قمع الزهرة وامتصاص رحيقها. أما امتصاص الدماء الذي تشتهر به هذه الحيوانات فهو في الحقيقة مصدر طعام 3 أنواع فقط من الخفافيش في العالم بأكمله، حيث تعيش هذه الأنواع ال3 في قارة أمريكا الجنوبية وأمريكا الوسطى، وتستهدف عادة الثدييات الكبيرة أو الطيور، وهي في الواقع لا تمتص دماء فرائسها تماما، وإنما تكتفي بصناعة جرح صغير في جلد الضحية ثم لعق الدم الذي يخرج منه. ولله في خلقه شؤون. أعزائنا تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد. عندما ينسج الصوت معنى الحرف